انستغرام حموده CR7. جميل الحسن وسيم بديع فظيع سريع، عنده خطه بسيطه، شوط لهنيك والحق الطابه، بيلعب man to man، بيكبس على نفس المهاجم وبيحقق معه. قتيبة ياسين بياخد تيشيرت غيره بيحط عليه اسمه، بيلعب باسلوب افضل طريقه للدفاع الهجوم، كل شهر بيبعت للفيفا بده يلغي الدوري اللبناني. بيذكر بزين الدين زيدان، شاطر بالرأسيات. موسى العمر الوجه الإعلامي الجديد لشامبو كلير، ترباية كرويف، بيلعب بكل المراكز على مبدأ الكرة الشاملة، بيطلع بكل لقطات الفار ومكانه محجوز على المنصة. سمير متيني مع اللعب الحلو شو ما كان النادي، بس على طول مع المنتخب، متعدد المواهب، دائما الظهور بالاستوديو التحليلي. نور حداد مو عاجبها طقم المنتخب، بوليستر بوليستر. نضال معلوف بيطلع كل يوم بالاستوديو التحليلي، متخصص بجغرافيا الملعب وأرقام الاستحواذ، ومهتم ببناء الفريق بطريقة سليمة، لا عاجبه المدرب ولا اللعيبة ولا الجمهور ولا لون الطقم. هادي العبد الله كبير الألتراس، بيلحق ناديه من مدينة لمدينة وبيضل بيشجعه قد ما أكل. عائشة الدبس، غادة شعاع القبيسيات، عبيدة أرناؤوط بيقلب وهي بتجيب الطابة. أيمن أصفري، معاوية بن أبي سفيان تبع العلمانيين، محترف بدوريات برا، عنده خبرة، عنده نظرة، عنده خطة، على أساس يصير مدير رياضي، قام صاحب النادي لغى المنصب. أبو دجانة، شاكازولو الجهاد العالمي، لاعب أجنبي بس بيلعب أساسي بالمنتخب، فظع بدربي تشرين وجبلة، ورقم قميصه 11. أبو عمشة اتدرب بجلطة سراي، بشكتاش، فنربخشة، بس ما بيلعب غير ضد عفرين، مختص بتبييض الخصم. سلموه نادي النواعير، قام حط لهم زيت سيارات. الشيخ حكمة الهجري بيحرد إذا ما نزل أساسي، ما بيلتزم بخطط المدرب، ما بتعرفه عم يلعب معك ولا ضدك، بيحط جوال على حاله أكثر ما يحط جوال على الخصم. مظلوم عبدي بده يلعب بس مختلف مع المدير الفني على اسم الدوري والتشكيلة والخطة والقميص والدورة الشرعية. وأبو عمشة المدرب وعده ينزله أساسي بدل شاكازولو وبيلعب بدون وراء. هند قبوات ميز كاف الحكومة، عندها غرفة ملابس خصوصي لحالها، ووقعوا معها خصوصي مشان يبيعوا قمصان بباب توما. محمد البشير هداف نموذج إدلب، من أول ما تعاقدنا معه وهو مصاب وما لعب ولا مباراة، لعيب بال fantasy. مظهر الويس مختص بالاستوديو التحليلي والاستوديو التحريمي، عم يحترف بسوريا، حلمه يلعب بالدوري الأفغاني، مفكر العدالة الانتقالية لما فيجو انتقل من البرشا للريال. أنس خطاب بلش مسيرته مهاجم وهمي، ما حدا بيعرف مركزه بس هو بيعرف مركز الكل، وهلأ صار مسؤول مصيدة التسلل. مرهف أبو قصرة بلش احترافه بعمر كبير، مسؤول طول العشب، خريج المدرسة الإيطالية، دكتوراه بالحائط الدفاعي. الشيباني الكابيتانو أكتر لاعب مطلوب، بتحطه بمركز الخارجية بتلاقيه عم يلعب بالداخلية، حط مينو رايولا بجيبته الصغيرة بالمفاوضات. ماهر الشرع الرئيس الاحتياطي، سلموه مفتاح غرفة الطابات، الحارس الأول للمنتخب. أحمد الشرع جولاني بني أمية، فارس خوري السنة، الاستثناء الذي يؤكد القاعدة أو ينفيها أو يبلغ عنها قوات التحالف، صاحب النادي والمدرب ورأس الحربة والحكم والمحلل بين الشوطين، مو النادي بيوقع معه، هو بيوقع مع النادي، صاحب أفضل ريمونتادا بالتاريخ. الدوري الأمريكي دفع فيه.